السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ازيكم يا شباب؟ معاكم أخوكم عبد الرحمن، وفيديو النهارده نتكلم عن 10 معلومات عن نهر النيل وتكون أول مرة تسمعهم. فطبعا نهر النيل من أشهر نهر في العالم، ويمر بالعديد من الدول أشهرهم مصر والسودان، وطبعا ليه أهمية اقتصادية لنمو الدولة، وكمان عشان كده خلى مطمع للدول المستعمرة على مر السنين. أول حاجة يعتبر نهر النيل أطول نهر في العالم، حيث يبلغ طوله 6650 كيلو متر، أي ما يعادل 4132 ميل. كما تبلغ المساحة الإجمالية لحوض نهر النيل أكثر من 3 ملايين كيلو متر مربع. رقم 2، جاء اسم نهر النيل من مصطلح يوناني قديم اسمه نيلوس، كما يطلق على نهر النيل أيضا اسم إيجيبتوس. فطبعا الدولة الأوروبية كانت بتسمي مصر قديما باسم إيجيبتوس عشان كان موجودة فيها النيل. رقم 3، فطبعا نهر النيل بيمر ب10 دول، وطبعا الدول دي كلها بيمر فيها النيل اسمها حوض نهر النيل. وهي طبعا الدول دي مصر والسودان وجنوب السودان واثيوبيا واوغندا وكينيا وتنزانيا ورواندا طبعا بورندي والكونغو الديمقراطي. رقم 4، فطبعا نهر النيل بيحصل على 4 مصادر للمية، وهي المصدر الأول نهر النيل الأزرق بنسبة 59%، ونهر الصباب بنسبة 14%، وبحر الجبل بنسبة 14%، وتختلف تلك النسب في مواسم طبعا الفيضان. رقم 5، يحصل النيل سنويا حوالي 110 مليون طن من الطمي. طبعا الطمي أهمية كبيرة لدول حوض النيل، حيث يزيد من خصوبة التربة على ضفة نهر النيل. رقم 6، طبعا كانوا المصريين القدماء بيقدسوا نهر النيل ويطلق عليه اسم الله حابي، كما صاغوا له بعض الأناشيد تقديرا على فضله، وهذا يدل على منزلة النيل ودوره في الحضارة المصرية القديمة. رقم 7، فطبعا كانوا في عادات المصريين القدماء اللي هو كان لما ما يجيش عليهم فيضان فكانوا بيلقوا بعروسة النيل عشان يجي عليهم فيضان، وكاعتقادهم اللي هو يعني لما تلقى مع عروسة النيل فيجي لك الفيضان. فطبعا أول ما فتح عمرو بن العاص مصر الدولة الإسلامية أبطل هذه العادة دي. 8، فطبعا تبلغ حصة مصر من مياه نهر النيل 55.5 مليار متر مربع سنويا، وطبعا ده بحسب اتفاق جبراميت فيه عام 1959. وطبعا بالرغم من تزايد عدد سكان مصر، وطبعا الحصة دي ما اتزادتش وكمان لم يتم زيادتها لحد وقت تصوير الفيديو ده. رقم 9، فطبعا نهر النيل بيغطي 10 مساحة قارة أفريقيا تقريبا. رقم 10، وطبعا مصدر الرئيسي لمية نهر النيل هي بحيرة فيكتوريا، وبتقع البحيرة دي في حدود 3 دول، وهي أوغندا تنزانيا وكينيا. كده يا شباب يكون الفيديو بتاعنا خلص، يا رب اكون ضيف خفيف عليكم. ما تنساش على الفيديو اعمل لايك وسبسكرايب القناة وشير عشان تستفيد، وفي الأخير شكرا.